والله العظيم ما هو بنفاق ولا هو بمجامل. يمكن بعضهم يقوله يعني في الدول اللي جعل ما حنا بحالهم، لكن حنا نقوله بكل فخر. ما يحتاج. شايفين التغير اللي حنا فيه ومن يوم خلقنا الحمد لله. اللهم لك الحمد. الله يديم لمن ولا ما. اللهم امين. اقول يا طوال عمار، بعطيكم مقتطفات من كل قصيدة كذا بيت. اقول منا لسلمان الحزم طيب الساس تسليم تمنا للفرقدينا، اعداد ما غرنا على قب الافراس واعداد ما ركنا عليه وركينا. يا سيدي حنا لك الدرع والطاس، يا ما فديتنا ويا ما فدينا، لرضاك نهدم كل شامخ لي الساس، ولرضاك شيدنا القصور وبنينا، رز الفتيل ودونك 2000 قباس، لا تكلمنا الكلام احتمينا. نعم. ما عليكم زود لين قلت ومن القبايل كل من هو قوي باس، دون البلاد ودون صاف الجبينه، ما يهضم حقوق القبايل ولد ناس 70 نعم في القبايل وفينا. واقول في ابو سلمان طويل العمر امير الشباب الامير محمد بن سلمان، اقول ابن لمن تخشى الملوك لقاءه، بمحمد كني وخير كناي، للدار اعطى نفسه وولاه، والطاعة العمياء له وولاي، وما بين اخو نوره وبين ابن حثلين، والراس طيب والمجاني مجاني. واقول هذا الحين ولا بعد حين، وقولوا ما قال مبارك المطرباني، مثله ما ترفات الصبايا ببازيل، لو يلدن مع الخشوم ولا ذاني. وللعب طار وللحرايب يا ولد سلمان طار، للعب طار وللحرايب يا ولد سلمان طار، ولا دقت طبور الحرايب وارتكز شيطانها، بعنا العمار والعنب اللي ما يبيعون العمار، دون المليك ودون عز الديرة وحدانها، واللي جهل وش السعوديين قل له باختصار قوم مسرك حال من عدوه من عدوانها. حنا عيال الحاكم اللي كل ما شان النهار يضرب 5 عرش عدوانه ويهز اركانها، عودن يولع راسه اليقن بعد نار وشرار، مقدمها للعوجه حماة الديرة وسيسانها. وقولوا لسلمان الحزم علي الحرام، ان كل حكيم ابن الحكيم ابن الحكيم، وان كل امام ابن الامام ابن الامام، ونحم معك من غير سين وغير جيم، منا عليك عيه. وقولوا لابو سلمان يا الحر القطام، يلا جعل دربك نعيم في نعيم، مبايعك يا سيدي والى الامام، وانت الولي اللي على النهج السليم. قولوا لسلمان الحزم علي الحرام، ان كل حكيم ابن الحكيم ابن الحكيم، وان كان الامام ابن الامام ابن الامام، ونحم معك من غير سين وغير جيم. وقولوا لابو سلمان منا عليك اعداد ما ناح الحمام، تسليم اصدق من تعبار اليتيم. وقولوا لابو سلمان يا الحر القطام، يلا جعل دربك نعيم في نعيم، مبايعك يا سيدي والى الامام، وانت الولي اللي على النهج السليم، بسم الشعوب اللي معك على الدوام، وبسم القلوب اللي غلك بهام قيم، وبسم يام وتدرين يا من حزام، من عاد بقعة من جحيم في جحيم. ما عليكم زود. وبسم يام وتدرين يا من حزام، من عاد بقعة من جحيم في جحيم، لا اعتلوها دون سرج ولا الجام، ما هو بحظ اللي مع يامنا خصيم، ولا حكوا ما هم يبيعون الكلام، وقفاتهم يجلابها الليل العتيم. حنا معك في حرب ولا في سلام، خذ الكلام من الصميم الى الصميم، ولا بغيت الطارف من رجال يام عندنا اقرب واحد لك من عجيب. صح الله لسانك. وسلامتكم ولا عليكم زود. ما عليكم والله زود، ما عليكم زود. والوطن وحكامنا يستاهلون لو نغني فيهم لين نموت. اي والله يستاهل. في مشاركة هنا عند ناصر. الله الله، صلوا على النبي.